بسم الله الرحمن الرحيم. نحن من الساكنه ديال حي الصحراء طنطال. دريك كنا مشاركين في واحد الوقفه ديال بخصوص الماء اللي هو عندنا عاد مشكل كبير في طنطان اللي كنعانيو منه دريك مده عامين هذه، وماشي تقريبا غير من بعد المشروع ملي كان. حنا فرحنا ملي كان المشروع ديال صاحب الحرشه انه تطلق، ولكن لحد الان حنا كنعانوا من قضيه الماء، وديما الوعود ديما الوعود. ونحنا بالنسبه عندنا مشكل كبير هو ان هاد صحاب الماء هادو داركين علينا بالاغلى الفواتير، ونحنا كاع الماء مو عندنا. واخر شيء هو قبل الانتخابات كانت جات الوزيره ديال البيئه وديال الماء ووعدت الناس على اساس ان شهر 7 ان شاء الله وغادي يكون الماء نهائي في المنطقه، ولكن دابا لحد الان هي على هذا الحساب انها كانت غير داخله في حمله انتخابيه. واذا ديك الوعود درك ها هو تقريبا حنا داخلين في النص ديال شهر 10 وشي حاجه ما كاينه. وها هي الوقفه اليوم حاليا هي اللي كتعطيكم هذه القضيه هذه وتاكد لكم بان الناس راه كيعيشوا واحد العيشه لا يرثى لها بقضيه الماء، لان الماء راه هو مشكل. وحنا عندنا مشروع ديال صاحب الحرشه اللي هو مشروع كبير وخسرت فيه الدوله كثير، ولكن لحد الان راه مازال ما كاين حتى شي حاجه. وحنا كنطالبوا اليوم السلطات العليا باش تدخل هذا المشكل هذا وتحلوا عاجلا، لان راه الساكنه راه متضرره بزاف بزاف.